هل تتخيل إن في يوم من الأيام واحد من أقوى حكام العالم كان بيمشي بالليل لوحده علشان يتأكد إن مفيش حد جعان؟ وإيه اللي يخلي راجل يهز إمبراطورية كاملة بس يترعب من دمع طفل صغير؟ قصة النهاردة عن اسم لوحده كفيل يقلب موازين القوة في القرن السابع، وهو عمر ابن الخطاب. خليني أرجعك لورا شوية، وتحديدا في مكة. راجل شديد حد الطبع معروف بقوته وهيبته بين قريش، اسمه عمر ابن الخطاب. في البداية كان من أشد المعارضين للإسلام، لدرجة أنه خرج في يوم بسيفه قاصدا يقتل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. مش مجرد اختلاف رأي، ده كان صراع وجودي. لكن هنا يحصل أول تحول درامي في القصة، وهو في طريقه كده يعرف أن أخته فاطمة بنت الخطاب أسلمت. يدخل عليها غاضبا، يسمع آيات من القرآن، يقف كده ويسكت، ويحصل شرخ داخلي كده في الأسرة. المشهد ده مهم جدا، لأن القوة الحقيقية هنا ما كانتش في السيف، كانت في الفكر والعقيدة. عمر يعلن إسلامه. من اللحظة دي موازين القوة في مكة بدأت تتحرك. إسلامه ما كانش مجرد رقم بيزيد، كان رسالة سياسية واجتماعية. خلينا بقى نقفز كده لقدام شوية. بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد خلافة أبي بكر الصديق، تيجي لحظة فارقة في التاريخ. عمر بن الخطاب يصبح الخليفة الثاني للمسلمين، ومن هنا تبدأ المرحلة اللي غيرت شكل العالم كله. في عهده الدولة الإسلامية امتدت بشكل غير مسبق. بلاد الشام، العراق، مصر، أجزاء من فارس. إمبراطوريتين عظام وقتها، يعني الفارسية والرومانية، بيصطدموا مع قوة ناشئة كانت لسه من سنين قليلة مجرد دعوة في مكة. لكن خلينا نسأل السؤال الأهم: هل التوسع ده كان مجرد حرب، ولا كان نظام بيتبني؟ عمر ما كانش قائد معارك وبس، كان إداري من الطراز الأول. في عهده اتأسس بيت المال كنظام مالي منظم، اتعمل التقويم الهجري لأول مرة، اتنظم الدواوين لإدارة شؤون الدولة، بدأ شكل الدولة المؤسسية يظهر بوضوح. تخيل معايا إنك بتحاول تدير أراضي بتمتد من الجزيرة العربية لحد حدود آسيا الوسطى، من غير تكنولوجيا، من غير اتصالات فورية، ولا حتى خرائط دقيقة. إدارة دولة بالحجم ده وقتها كانت زي إنك بتدير شبكة إنترنت عالمية بس من غير إنترنت أصلا. كل قرار محتاج شهور علشان يوصل، وأي خطأ حتى لو بسيط ممكن يعمل تمرد. طيب فين الدراما الإسلامية هنا؟ واحدة من أشهر الروايات عنه إنه كان بيخرج بالليل يتفقد أحوال الناس بنفسه، وفي مرة سمع بتسكت عيالها بقدر على النار فيه مية بس عشان توهمهم يعني إن في أكل. المشهد ده مش مجرد يعني قصة وعظية، ده بيوضح فلسفة حكم كاملة. القائد بالنسبة له مش إنه يكون فوق الناس، لأ، القائد يكون مسؤول عنهم، لدرجة إنه كان بيقول: لو أن بغلة تعثرت في العراق لسألاني الله عنها، لما لم تمهد لها الطريق يا عمر. خلينا بقى نحلل النقطة دي كده. هل ده خطاب مثال، ولا كان بيترجم سياسات؟ في عهده حصل ما عرف بعام الرماد، مجاعة شديدة ضربت الجزيرة العربية، وعمر رفض ياكل سمن أو لحم لحد ما الناس كلها تاكل. رمزية لكن الرمزية هنا كانت أداة قيادة. هو كان فاهم إن الثقة العامة هي رأس مال سياسي، وإن العدل مش مجرد شعار، ده شرط بقاء للدولة. وبرضه ما كانش ملاك، قراراته كانت حاسمة جدا، أحيانا قاسية، زي عزله لبعض القادة لما حس إن شعبيتهم بقت خطر على توازن الدولة. ده مش تناقض ولا تعقيد. عمر بن الخطاب شخصية مركبة كده، يعني شدة وعدل وقوة وزهد، حاكم الإمبراطورية وبيبات على مجرد حصيل. النهاية كمان درامية، تم اغتياله وهو بيصلي الفجر. نهاية إنسان كان ماسك مفاتيح دولة عظمى لكن مات كفرد في الصلاة. السؤال هنا مش بس مين كان عمر، السؤال إزاي شخصية واحدة قدرت تمزج بين التوسع العسكري والبناء المؤسسي والرقابة الذاتية الأخلاقية. هل السر في الزمن نفسه، ولا في نوعية القائد؟ عمر بن الخطاب ما كانش مجرد فصل في كتاب تاريخ، كان نموذج لفكرة، والفكرة كانت ان السلطة ممكن تبقى مسؤولية تقيلة ومش امتياز خالص. الخلاصة: قوة الدولة مش بس في حدودها ولا في جيوشها، لكن في احساس حاكمها انه مسؤول عن اضعف شخصية فيها. دلوقتي السؤال اللي لازم نسأله لنفسنا وتجاوبنا عليه في التعليقات: لو حطينا نفس معايير عمر في حكم عصرنا دلوقتي، مين فيهم ينجح في الاختبار؟ سيب لي بقى رأيك في التعليقات، ونشوف بعض في القصة الجاية. في النهاية يا صديقي، ما تنساش انت تتابعني، انا احمد يحيى، بقدم كل حاجة لها علاقة بالذكاء الاصطناعي، والسلام عليكم.